قاسم، ما الأمر؟ ما الذي حدث؟ اختفت. لا. كيف اختفت؟ ماذا فعلت بها يا قاسم؟ اسأل ابنتك المجنونة، ابنتك المريضة. ابنتي ليست مجنونة، أنت وحدك من قادها إلى الجنون. عاد إلي ابنتي، أريد قتلها. ماذا فعلت بها أيها المجرم؟ هذا السؤال يجب أن تجيباني أنتما عليه. ونعم التربية. فتاة مجنونة تهرب من بيت زوجها فجرا من دون سبب مقنع. لا توجد فتاة محترمة تفعل فعلتها. اسكت قبل أن أقطع لسانك. ربينا ابنتنا خير تربية، ولن أسمح لأحد مثلك أنت. فاطمة، لكن العيب ليس عليك، العيب على أبيها الذي زوجها كهلا صليط اللسان يكبرها ب35 عاما. اسكتي أنت يا فاطمة، اسكتي اسكتي. هروبها سيجعلنا مثل سخرية ويمينة الشارع وربما المدينة كلها، وسيؤكد للناس أنها. اسمع يا محمود، اسمع. أنا لم أتزوج ابنتك ليلحق بي عار ما بعده عار. ألا يكفي أنني تزوجتها رغم علتها؟ ألا يكفي أنني تحملت أمراضها النفسية؟ أتعرفون ماذا يعني أن تهرب أمل؟ ربما تكون حاربت مع أحدهم، عندها لن يهدأ لي بال حتى أغسل عاري بدمها. قبح الله وجهك أيها الندم الرخيص. ابنتي أشرف منك يا صعلوك سوق القات. ها يا رخيص. من منا الرخيص يا محمود؟ من منا الرخيص يا فاطمة؟ أنا أم من أهمل ابنته وتركها فريسة للشارع؟ أنا أم من أهملها؟ من الرخيص يا محمود؟ أنا أم من ترك ابنته وباعها بديون القات؟ لن يعترف أي منهم بخطئه، سيتبادلون إلقاء اللوم على بعضهم بعضا، وفي آخر المطاف ستصبح الملامة الوحيدة في كل شيء أنا. كل منهم ملام، كل منهم ذبحني. لا، ليس هنا ولا هو ولا حتى هناك. هنا حيث لا تلتئم الجراح. أمل ابنتي الوحيدة، أغلى ما أملك في هذا الوجود. دللتها كثيرا، كان أبوها دائما يؤنبني: فاطمة، ستفسدين الفتاة بدلالك. لم أكن أهتم لكلامه. كنت لا أرفض لها طلبا، لطالما تمنيت أن تصبح أمل طبيبة في يوم ما، لكن الظروف لم تسمح. طفلتي المسكينة هربت من البيت بسبب زوجها اللعين، لكنها غلطة أبيها الذي زوجها ذاك الكهل الأخرق زير النساء. لازلت أتذكر طفولتها البريئة معي. ماما انظري ماذا رسمت اليوم. تعالي يا حبيبتي إلى حضن أمك.
ماذا رسمت أمولتي الجميلة اليوم؟ هذه أنت وهذه أنا. أنا مريضة وأنا الطبيبة، سوف أعالجك من المرض. ستكونين أجمل طبيبة في العالم يا حبيبتي. والآن هيا اذهبي إلى غرفتك لتذاكري دروسك، واتركيني أكمل عملي حتى لا أتأخر عن إعداد الغداء قبل أن تبكي وتصرخي ماما أنا جائعة. ولكني أريد أن أسألك يا أمي. شكرا لك يا طبيبتي الصغيرة، ساعديني بأن تهتمي بدروسك. والآن هيا اذهبي إلى غرفتك، وإلا لن أشتري لك ملابس الطبيب التي وعدتك إياها. هيا. الحقيقة لها أوجه كثيرة، كل يرويها حسب وجهة نظر، وأحد أوجه الحقيقة الكذب، فما شاهدتموه قبل قليل ليست إلا الحقيقة من وجهة نظر الكذب. على أي كذب تتحدثين يا عاصية الوالدين؟ هل تنكرين أنني كنت أعاملك أفضل معاملة؟ هل تنكرين ما حدث قبل قليل؟ وحناني وتفاني من أجلك ومن أجل أخوتك وأباك، وعمري الذي أفنيته في سبيلكم، وسنوات حياتي التي هناك نوعان من الذاكرة، ذاكرة الكلام كذاكرتك أنت، والأخرى تترك آثارها، حيث لا يجب للتاريخ أن يمارس هوايته المفضلة برسم الآثار. كفاك فلسفة، لا تصدقوها، إنها تريد أن تضللكم. عن أي ذاكرة تتحدثين؟ إنك تريدين تشويه الحقيقة. حقيقة؟ كيف كذبا؟ يكفي كذب. هل تريدون معرفة الحقيقة؟ هذه هي الحقيقة، انظروا. ماما انظري ماذا رسمت اليوم. ماذا؟ رسمة؟ انظري، هذه أنت وهذه أنا. هل نظفت الحمام كما طلبت منك؟ لا. بدلا من أن تسمعي الكلام وتنظفي الحمام تجلسين في الشارع وترسمين لي هذه التفاهات. هيا اذهبي الآن لتنظفي الحمام، ثم تعالي لتنظفي هذه الغرفة وغرفة النوم. لكن غدا عندي امتحان، لا بد من ذلك. امتحانات، انسي أمر المدرسة، انسي. ها أنا ذا لم أتعلم ولم أذهب إلى المدارس، هل ينقصني شيء؟ ما شيء. ولكني أحلم أن أكون طبيبة وفي هذه البلاد، ومن سيصرف عليك من الآن إلى أن تدخلي كلية الطب؟ أبوك رجل عاطل عن العمل منذ سنوات، وأمك خياطة تصرف على البيت وعلاقات أبيك ولا تعلم أخوتك الذكور. ولكن يا أمي قلت لك لا تجادليني. قلت لك 100 مرة، الفتاة لها بيتها وزوجها، التعليم للأولاد. ماذا ستستفيدين أنت من التعليم؟ الإناث كائنات خلقت لتغفر، تتوالى الجراح ونغدق على جلادين بكرم الغفران جرح تلو الجرح حتى تتشابه الجراح ونفقد الإحساس بها. لكن ثمة جرح لا يشبه الجراح، جرح يأبى النسيان أن يقترب منه ويتحاشاه الغفران، جرح يغتصبك، يسكنك عنوة، يؤلمك حتى يدفن معك.
كسر ظهرك يا محمود، كسر ظهرك. كيف سأخرج للناس؟ كيف سأخرج إلى الشارع وأواجه الناس وأرفع عيني في أعينهم؟ أين كنت يا فاطمة؟ أين كنت حين حدث ما حدث؟ أين كنت؟ كيف تتركين فتاة صغيرة لم تتجاوز 8 من عمرها حتى 10 مساء في الشارع؟ كنت في رجالتنا وكنت مقاسات ابنتها من أجل الخياطة، وكنت أعلم أن ما حدث سيحدث لما تركتها وحدها أبدا. سأقتلها. تقتلها؟ لا سأقتلها وأقتلك معها. ماما محمود صلي على رسول الله، ابنتك صغيرة لا ذنب لها. الموت أشرف لي ولها ولك من الفضيحة. محمود إنه ليس ذنبها. إن لم يكن ذنبها فهو ذنبك أنت، ولن أهدأ ولن أرتاح إلا بعد أن أقتلها. بالعكس، لم أكن أبا قاسيا. نعم، قد يكون جهلي سببا في أنني حرمت ابنتي الوحيدة من التعليم، ولكني ظننت أن ذلك يصب في مصلحتها. ما نفع التعليم؟ ما نفع التعليم لفتاة سينتهي بها الأمر في بيت زوجها؟ ولكني بالمقابل لم أهمل تعليم أولادي الذكور. نعم، أولادي الذكور التعليم سينفعهم. نعم، التعليم سينفعهم وينفع الأسرة في المستقبل. أما عما حدث لأمل في ذلك اليوم بسبب إهمال أمها، نعم، أنا لا أتحمل المسؤولية إطلاقا. أمها كانت السبب. أما عن حكاية أني لم أتفهم الموقف وأني حاولت قتل أمل، أؤكد لكم أن زوجتي كانت تبالغ. نعم، كانت تبالغ. لم تكن هي ذلك الملاك الطاهر الذي كان خائفا على ابنتها الوحيدة. بالعكس. عيب عليك يا رجل، إنك تريد تزوير الحقيقة لتبرئ نفسك. أنا لا أبرئ نفسي من شيء. أنا لم أقترف خطأ حتى أبرره. أنا فقط أوضح موقفي للناس. جيد، وضح مواقفك المثالية، لكن لا تحاول الزج بي في قصص مغلوطة. قصص مغلوطة؟ أي قصص مغلوطة؟ أي قصص مغلوطة؟ أنت من حرمت ابنتك من التعليم، وأنت من أصر على ذلك، أنت من أهملت ابنتها وحدث لها ما حدث. أنا؟ نعم، كيف لا، وأنت كل ساعة من بيت فلانة إلى بيت علانة، وأهملت في تربية أولادك. من يسمعك يظن أني كنت ألهو وأتسلى مع صديقاتي وجاراتي، والحقيقة أني كنت وما زلت أطوف على بيوت الحارة يوميا صباح مساء، آخذ المقاسات وأسلم الثياب التي أخيطها لأسدد نقاطك ودخانك. ولو
الأم الصالحة تعرف كيف توازن بين بيتها وعملها، ولا تترك ابنتها الوحيدة عرضة لذئاب الشوارع. أنت آخر شخص يلقي محاضرة في واجبات الأبوة والأمومة. أين أنت من هذا البيت؟ مجرد ضيف يأكل ويشرب وينام، ما عدا ذلك فأنت في مبارز القات، من مبرز إلى مبرز، ومن ركن حالة إلى ركن حالة أخرى. قد أكون أهملت ابنتي في ذلك اليوم المشؤوم دون قصد، لكني على الأقل لم أبع ابنتي إلى رجل يكبرها ب35 عاما لأسدد ديوني. إنها تكذب، لا تصدقوها. نعم، لو كنت قد بعت ابنتي كما تقول، فلماذا لم تدافع عن ابنتك أيتها الأم الحنون؟ ها؟ نعم. لماذا لم تدافع عن ابنتك الوحيدة يا ملاك؟ وكنت سلبية. سلبية. الكل يتهمني بالسلبية، وكأنني الشماعة التي تريدون أن تحرقون عليها أخطار. اهربي. هكذا أنت دائما، لا تواجهين الحقائق. تعالي ونتحدث معا. والحل يا محمود؟ الحل لو كنت أعرفه لما جلست أمامك مطأطئ الرأس في موقف لا أحسد عليه. اسمع يا محمود، الكلام لن يجدي معي نفعا. خلال ال5 أشهر الماضية لم أسمع منك إلا كلاما لو جمعته لألفت منه عشرات المجلدات. نعم يا قاسم، ولكنني... اسمع لي أنت يا محمود، أريد نقودي خلال يومين 2 فقط، وإلا فتحمل ما لا يحمد عقباه. قاسم، أنت لا تريد مني 1000 أو 2000 أو حتى 10. أنا مدين لك ب150,000، وأنت تعلم أني لا أملك كل هذه النقود. وأنت تعرف أنني تحملتك وتعاونت معك بما فيه الكفاية، ولكنك خلال ال5 أشهر الماضية كنت تستغل صداقتنا. القاتل الذي أبيعه لا أجلبه من مزرعة أبي، هذا رزقي ورزق أولادي. قاسم أرجوك افهمني. أنا ظروفي سيئة. منذ عرفتك وظروفك سيئة، وطالما أنك تعرف أن ظروفك سيئة فلماذا تشتري مني القات دينا وبشكل شبه يومي مستغلا صداقتنا؟ ارحم نفسك وارحم زوجتك التي كسر ظهرها وهي تخيط الملابس لكي تسدد لك بعض ديونك. لا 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 لا، لقد طفح الكيل منك ومن أكاذيبك. أخيرا جاء العصير. لما كل هذا التأخير؟ أحرجتموني أمام ضيفي. قاسم، عصير طازج سيهدئ أعصابك وسنتفاهم بهدوء. قدم العصير للضيف. كيف حالك يا حلوة؟
لا يا عم قاسم. قاسم فقط من غير عمل. وش ماشي يا لا تستحي مني. خذي قاسم، سنتفاهم بهدوء الآن، ولكن صلي على رسول الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. تفضل. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. ما شاء الله ما شاء الله. نعم. ابنتك آية في الجمال. عندما كنت أراها تمشي مع أمها إلى السوق لم أستطع أن أبعد نظري عنها. اسمعني الآن. بالنسبة للدين يا قاسم، ليست هذه هي أمل التي حدث لها ما حدث؟ نعم. مسكينة مسكينة. قاسم افهمني، اسمعني. بالنسبة للدين أنا سوف أعطيك من دين. نعم كأن لم يكن. كأن لم يكن. زوجني ابنتك. ابنتي؟ نعم، إن زوجتني أمل فاعتبر الدين الذي عليك مهرها وسأزيدك عليه أضعاف. ولكن أمل ما زالت صغيرة. لن تجد مغفلا غيري يتزوجها. لو كنت مكانك لاستغليت الفرصة على الفور ولن أتردد أبدا. اسمعني جيدا، أمامك يومان فقط. إما أن تزوجني ابنتك وإما أن تسدد ديني كاملا لا ينقص منه فلسا واحدا. وأنت تعرفني يا محمود، تعرفني جيدا، فأنا لن أنتظر حتى تأتي الحكومة لتأخذ حقي منك. أنا سأنتزعه منك انتزاعا، ولقد أعذر من أنذر. ستبيع ابنتك، إنها صغيرة جدا. صغيرة. أمل كبرت يا فاطمة وأصبحت شابة جميلة، والزواج ستر لها. ثم تعالي، هل نسيت أني تزوجتك في مثل عمرها تقريبا؟ زماننا غير زمانهم، ثم أنك تزوجتني معززة مكرمة. ستزوج ابنتك بدين قات. ألم تكفك سنوات عمري التي أفنيتها على آلة الخياطة لأسدد ديون القات؟ فاطمة، منذ متى وأنت تجادليني؟ منذ متى؟ الزواج ستر لها، وأنا أعلم الناس بمصلحة ابنتي. ثم أن قاسم شخص ممتاز. بائع قات وزير نساء. وما العيب في ذلك؟ بائع قات زير نساء. المهم أنه رجل غني ويحبها وسيستر عليها بعد أن يئست من أنها ستتزوج يوما ما بعدما حدث ما حدث. الأهم يا فاطمة، الأهم أنها سترتاح وتريحنا معها. الأهم أنك ستحصل على القات يوميا مجانا. فاطمة، يبدو أنك اشتقت لأيام الضرب والإهانة. ها؟ أنا أعلم الناس بمصلحة ابنتي يا فاطمة، والزواج صون لها. جهزي أمل.
ابتعد عني، ابتعد عني حبيبتي. لا تقترب، إياك أن تقترب. حسن لن أقترب منك، فقط أخبريني ما الذي جرى يا حبيبتي؟ هل تظن أني لا أعرف؟ إني أراهن كل يوم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا تعاملني بهذه الطريقة المستفزة. أنا لست مجنونة، وأنت تعرف ذلك تماما. إني أراهن كل يوم يخرجن من غرفة النوم. ابتعد عني، ابتعد عني، اهدئي اهدئي. مسكينة أمل، يبدو أنها عانت كثيرا في طفولتها، أقصد في بيت أبيها وأمها. أنا اكتشفت حالتها النفسية في سن مبكرة، ومع ذلك لم تؤثر في حبي لها، بل على العكس تماما. كنت مرارا وتكرارا أحاول أن أحتويها دون فائدة. كانت حالة الهستيريا تزيدها يوما بعد يوم سوءا فوق السوء، وأدى بها المطاف في الأخير إلى أن تهرب من المنزل من غير رجعة. كلهم يكذبون، يستمتعون بالكذب. إجادتهم له نسبية، لكنك وحدك تكذب باحتراف. أنا لا أكذب يا حبيبتي. استغفر الله. إكسسوارات الكذب هذه لن تجدي نفعا، لن تقنعهم بصدقك لمجرد أنك أخرجت مسبحة تمرر حباتها بين أصابعك الملطخة بالخطيئة. لن أرد عليك، لأنني مقدر الحالة التي مررت عليها، فلهذا لن أرد عليك. طبعا لن ترد، الكذاب ضعيف مهما ادعى القوة. مجنونة تحاول قلب الحقائق لصالحها. هذا جزائي، لأني كنت زوجا صالحا طيبا، وقفت معها إلى آخر لحظة. ذاكرة الجميل وحدها ستفتح أكاذيبك وستحكي الحقيقة، ولا شيء سوى الحقيقة. تعالي إلى هنا. ألن تكفي عن تصرفاتك المجنونة؟ تريدين إقناعي أن 8 سنوات لم تكن كافية لتشفي عقدتك؟ هيا ادخلي. يبدو أنك لا زلت تعشقين الضرب والإهانة. ابتعد عني، ابتعد، إياك أن تقترب. تحسبي أني كبرت ولا أستطيع جرك وإجبارك؟ لا زلت الأقوى ولا زلت الأضعف، ولا زال الإجبار هو هوايتي المفضلة أيتها المريضة. أنا لست مريضة يا قاسم، أنت المريض. إني أراهن، أنا لست مجنونة. إني أراهن ينمن على سريري، يخرجن من غرفة نومي، يشتم رائحتهن المقرفة هنا وهنا في كل ركن من أركان المنزل. لماذا تأتي بهن إلى هنا يا قاسم؟ لماذا لا تأخذهن هناك لمنزلك الآخر؟ ألا تشبع أيها المهووس؟ ألا تشبع؟ امرأة تلو الأخرى، أي رغبة هذه؟ أنا رجل، فلي الحق أن أفعل ما يحلو لي. أنا رجل مرة واحدة. كبيرة هذه الكلمة، لا تناسب مقاسك. وماذا تفهمين أنت عن الرجولة؟
كيف تعرفينها وأنت فاقدة الأنوثة؟ كيف تفهمينها وأنت معقدة مريضة؟ كيف تفهمينها وأنت كالآلة تنفذين دون أي إحساس؟ ألمك كلامي ها؟ جيد. كي تفهمين كم أنا مسكين وكم أعاني منك. ألا يكفي أني تزوجتك وسترت فضيحتك؟ أبوك للأسف باعني امرأة ناقصة، فلا تلومي رجولتي التي تبحث بين أجساد الأخريات عن بعض إحساس لا تمتلكينه. قاسم، ما الذي حدث؟ ما الأمر؟ اختفت. كيف اختفت؟ ماذا فعلت بها يا قاسم؟ ابنتك المجنونة، ابنتك المريضة. ابنتي ليست مجنونة، أنت وحدك من قادها إلى الجنون. أعد إلي ابنتي الآن، أريد ابنتي. ماذا فعلت بها أيها المجرم؟ هذا السؤال يجب أن تجيباني أنت عليه. فتاة مجنونة تهرب من بيت زوجها فجرا من دون سبب مقنع. لا توجد فتاة محترمة تفعل فعلتها. اسكت قبل أن أقطع لسانك. لبينا ابنتنا خير تربية ولن أسمح لأحد مثلك. فاطمة، لكن العيب ليس عليك، العيب على أبيها الذي زوجها كهلا سليط اللسان يكبرها ب35 عاما. اسكتي أنت يا فاطمة، اسكتي. لكن اسكتي. هروبها سيجعلنا مثار سخرية الشارع وربما المدينة كلها، وسيؤكد أنها... اسمع يا محمود، اسمعني جيدا. أنا لم أتزوج ابنتك ليلحق بي عار ما بعده عار. ألا يكفي أنني تزوجتها رغم ما فيها؟ ألا يكفي أنني تحملت أمراضها النفسية؟ تعرفون ماذا يعني أن تهرب عمل؟ ربما تكون هربت مع أحدهم، عندها لن يهدأ البال حتى أرسل حالي بدمها. قبح الله وجهك أيها النذل الرخيص. ابنتي أشرف منك يا صعلوك سوق القات يا رخيص. من منا الرخيص يا محمود؟ ها؟ من منا الرخيص يا فاطمة؟ أنا أم من أحمل ابنته وتركها فريسة للشارع؟ أنا أم من باع ابنته بديون القات؟ أنت من أغراني بذلك. أنت من كان يحكي لي. أنت كنت مسؤول.